السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا اعذروني شوية، اني كلش يعني مريضة انفلونزا وهذا صوتي تعبان. اليوم الفطور على بنتي، هي بنتي راح تسوي الفطور. طبعا طلعت لها هذا تشريب دجاج، وهذا عندي راح اسوي تشريب لحم اشربه. هاي عندي هنا كبدة راح اسوي اشويها، هاي كبدة مقطعة. وهنا عندنا عصير مال الكركديه وتمر الهند، يعني يسموه عناب. وهذا التشريب راح نضيفه على البشاميل. هذا اللحم المثروم، هذا تقريبا ربع لحم مثروم. بنتي راح تسوي اليوم الفطور. حسوي لي شوربة، طبعا هسه هي هسوي هاي، سوت لي شوربة مال عدس، وهنا خلت مي راح اسوي المعكرونة تحميها. هنا طبعا حمست اني هذا التمر، خليت عليه هيل وحبة حلوة، وخليت فستق وجوز ولوز، حمصتهن وخليتهن. هسه راح اخليه بالقسم بالسمسم وقسم بالمبروش. راح اشوف الطريقة هسه هاي وياي. وهنا أنا طبعا سوت المخلمة، هنا هاي المخلمة سوتها، وهاي كملت المعكرونة سلقتها، هاي تشكيلة مال المعكرونة. وهاي سوت لي هنا شوربة. اليوم الفطور عليها، على بنوتي. هذا طبعا سويناه التمر، هذا بالمبروش، هذا بالسمسم هالشكل. طبعا هاي كملتها بالتبسي مال المكرونة البشاميل، كملتها. هسه نذبه قبل الفطور 5 دقايق ب10، نذبه بالفرن. طبعا هاي كملت البشاميل. هاي اليوم الفطور بنتي سوت رفولة، هذا سوت لي معلاق، شوت لي معلاق وطماطة، هاي الزلاطة. هذا فطورنا، الحمد لله والشكر. فطوركم إن شاء الله بالعافية عليكم. أشوفكم على خير فيديو جديد. هاي هنا بسبوسة سويت. أشوفكم على خير، لا تنسونا بال like و share ودعم القناة. أنا شيف سحر، مع السلامة.